بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض مفرش كروشيه غاية في الجمال والروعة. المفرش شكله حلو جدا وممتع جدا جدا في شغله. المفرش هنا مشغول بغرزة الفشارة، عشان كده تلاقي الغرز بارزة زي ما انت شايفة كده. المفرش شكله جميل وفي الحقيقة أجمل بكتير. أنا للأسف مش بعرف أصور أوي برضه. ده كده شكله. المفرش يعتبر من المفارش الكبيرة زي ما انت شايفة. ده كده شكله. الغرز شكلها حلو جدا وغرزة الفشارة هتشيله شكل جميل. أنا هنا اشتغلت المفرش بخيط غزل رقم 6 واشتغلت وإبرة رقم 7 الستانلس. طلعته للقطر فيه طول القطر حوالي 75 سنتي، والخيط ده رفيع، يعني لو اشتغلتي بخيط غزل رقم 8 وإبرة مقاس 2 أو 2.5 المفرش هيزيد معاكي وممكن يوصل لحد متر كمان. أما كمية الخيط فأخد مني حوالي 200 جرام من الخيط، يعني أقل من ربع كيلو. لو انت اشتريتي ربع كيلو خيط غزل هيكفي معاكي. زي ما انت شايفة المفرش شكله حلو جدا. المفرش هنا عبارة ان احنا بنشتغل في الأول دوران، تمام، وبعد كده بنشتغل كل جزء لوحده. المفرش عبارة عن 8 أجزاء، هشتغل معاكي جزء وانت بتكرري الجزء هو 8 مرات، يعني أنا بشتغله مرة وانت بتكرري 7 مرات كمان. زي ما انت شايفة المفرش شكله جميل زي ما قلت لك. في الحقيقه اجمل كمان. انت ممكن تشتغلي المفرش مفرش، وكمان ممكن تعمليه دريم كاتشر، يعني تلفيه على طوق كده، بتشبكيه بالخيط على طوق فبيبقى شكله جميل جدا. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي بتتابعيني من أي بلد، وكمان قولي لي ايه رأيك في الشرح، تمام. وما تنسيش برضو تشاركي الفيديو مع أصحابك عشان يوصل لأكبر عدد. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ الجزء الأول من المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بنبدأ بعمل عقدة البداية، وبتشتغلي 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة، بتدخلي جوه أول سلسلة وبتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. كده قفلنا حلقة البداية اللي هنشتغل جواها أعمدة السطر الأول. السطر الأول بدايته بتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3. 3 سلاسل دول بيعتبروا آخر عمود معانا في السطر. بعدهم بتشتغلي السلسلة الرابعة، ودي بتبقى فرق ما بين الأعمدة والأعمدة اللي بعدها. هتدخلي جوه الحلقة وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. هتشتغلي 3 أعمدة بلفة. 1 2 3 وسلسلة. كده اشتغلنا 3 أعمدة بلفة وبعدهم سلسلة. ادخلي تاني تشتغلي 3 أعمدة بلفة. 1 2 3 وسلسلة. 3 أعمدة بلفة. 1 2 3 وسلسلة. وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. احنا عندنا الجزء بيتكرر في السطر 8 مرات، والجزء عبارة عن 3 أعمدة سلسلة في السطر الأول. هتدخلي تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3 وبعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلة. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك 7 من ال3 أعمدة سلسلة، وأنا هاجي أقفل معاكي السطر. آخر السطر الأول بعد ما كملتيهم 7 من ال3 أعمدة سلسلة هتعدي كده عشان تتأكدي. كده أول 3 أعمدة 2 3 4 5 6 7. واحنا كنا بادئين السطر بالعمود التالت اللي هو ارتفاع ال3 سلاسل. فبعد ما اشتغلتي السلسلة هتدخلي وتشتغلي عمودين. 1 2. كده اشتغلنا العمود الأول والعمود التاني، وكنا شغالين التالت اللي هو ارتفاع ال3 سلاسل. هتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، ويبقى باقي عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين ال3 أعمدة واللي بعده. هتسحبي الخيط كده وبتعديه من على اللفة اللي عليه. وبكده السطر الأول كمل معانا وبقى عندنا فيه
8 من ال3 أعمدة سلسلة. بعد كده بقى بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته هندخل بمنزلقة جوه السلسلة، تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة العليا، عشان احنا هنشتغل السطر ده جوه السلسلة. جوه كل سلسلة هتشتغلي عمود 3 سلاسل عمود، فهترتفعي في أول السطر 3 سلاسل ودول بيعتبروا العمود. بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. يبقى كده اشتغلنا في أول السطر 6 سلاسل، 3 عمود و3 الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. هتدخلي تاني جوه السلسلة تشتغلي عمود بلف، فكده يعتبر عندنا عمود 3 سلاسل عمود جوه السلسلة. 3 سلاسل، 1 2 3. هتسيبي ال3 أعمدة وتروحي جوه السلسلة تدخلي وتشتغلي عمود 3 سلاسل عمود. بعد العمود 3 سلاسل بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. تسيبي ال3 أعمدة وتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود 3 سلاسل عمود. 3 سلاسل، 1 2 3. هو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بنشتغل جوه السلسلة عمود 3 سلاسل عمود، وبعد ما اشتغلنا جوه السلسلة عمود 3 سلاسل عمود بتشتغلي 3 سلاسل وبتكرري كده. تمام، هتكرري كده جوه كل سلسلة بتشتغلي عمود 3 سلاسل عمود وبعدهم 3 سلاسل. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر والسطر كله اشتغلتيه جوه السلسلة عمود 3 سلاسل عمود وبعدهم 3 سلاسل. والجزء عندنا في المفرش كله بيتكرر في السطر 8 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد آخر 3 سلاسل هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع تقفلي بمنزلقة. هتعدي كده سلسلة 2 وجوه التالتة بتقفلي بمنزلقة، وبيبقى بقى عندك بعدها 3 سلاسل هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر التالت بدايته هترتفعي سلسلة، السلسلة دي هنيجي نقفل فيها في آخر السطر وتبان معانا غرزة حشو اشتغلناها على العمود. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي 4 غرز حشو، 1 2 3 4. وعلى العمود بتشتغلي غرزة حشو. فاحنا كده يعتبر اشتغلنا 6 غرز حشو باعتبار ان بعد ال6 غرز حشو بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هيعدوا من فوق ال3 سلاسل وبنكرر. على العمود بتشتغلي غرزة حشو، جوه السلاسل بتشتغلي 4 غرز حشو، 1 2 3 4. وعلى العمود غرزة حشو. يبقى كده اشتغلنا 6 غرز حشو، واحدة على العمود و4 جوه السلاسل وواحدة على العمود التاني. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بتسيبي ال3 سلاسل وعلى العمود بتشتغلي غرزة حشو. يبقى التكرار عندك من أول غرزة الحشو. على العمود غرزة حشو، جوه السلاسل 4، فكده ده تاني غرزة حشو، كده 3 4 5. اشتغلنا غرزة حشو على العمود و4 غرز حشو جوه السلاسل، فكده 5 والستة على العمود. بعد الست غرز حشو اللي اشتغلناهم بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهتكرري كده 6 غرز حشو بالطريقة اللي اشتغلناها وبعدهم 5 سلاسل، واخر 5 سلاسل انا هاجي اشتغلهم معاكي بشكل مختلف. اخر السطر التالت بعد ما كررتي والسطر كله مشى معاكي 6 غرز حشو 5 سلاسل، اخر 5 سلاسل هتشتغلي سلسلتين وتاخدي لفة على الإبرة، وعلى السلسلة اللي قلنا هنقفل فيها وتبان غرزة حشو بتقفلي بعمود بلفة. فكده يعتبر برضو اشتغلنا 5 سلاسل، بس في السطر الجاي هنبقى في نص السلاسل ومش هنحتاج نشتغل منزلقات. السطر الرابع بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود. بعدهم بتشتغلي 5 سلاسل، ودول هيبقوا فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده، 1 2 3 4 5. يبقى احنا كده في أول السطر اشتغلنا 8 سلاسل، 3 عمود و5 فرق. هنا بقى هنشتغل عمود. هتدخلي كده على اللفتين بتوع العمود اللي قفلنا بيه وتشتغلي عمود بلفة. فكده بداية السطر يعتبر عندنا فيها عمود 5 سلاسل عمود.
4 سلاسل، 1 2 3 4. عندنا تحت 6 غرز حشو. هتسيبي أول غرزة حشو اللي اشتغلناها على العمود، والتانية وعلى التالتة بتشتغلي غرزة حشو وعليها غرزة بيكو من 3 سلاسل، وغرزة البيكو بتشتغلي 3 سلاسل وبتقفلي كده بمنزلقة، بتدخلي جوه اللفتين بتوع غرزة الحشو وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. هتعملك دايرة صغيرة، الدايرة الصغيرة دي اسمها بيكو. هتدخلي بعدها بتشتغلي على غرزة الحشو اللي بعدها اللي هي الرابعة، بتشتغلي غرزة حشو. فاحنا كده اشتغلنا على تالت غرزة حشو، غرزة حشو عليها بيكو من 3 سلاسل، وعلى غرزة الحشو الرابعة اشتغلنا غرزة حشو 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي عمود 5 سلاسل، عمود عمود 5 سلاسل وعمود 4 سلاسل، 1 2 3 4. بعد ال4 سلاسل عندنا 6 غرز حشو. هتسيبي أول غرزة حشو والتانية وعلى التالتة هتشتغلي غرزة حشو عليها بيكو من 3 سلاسل. هتشتغلي غرزة الحشو وبعدها 3 سلاسل وبتقفلي بمنزلقة على غرزة الحشو، تدخلي كده تحت اللفتين بتوعها وتسحبي الخيط وتقفلي بمنزلقة. كده اشتغلنا البيكو على تالت غرزة حشو. على غرزة الحشو الرابعة بتشتغلي غرزة حشو معلهاش بيكو. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول العمود لحد ال4 سلاسل اللي بعد تاني غرزة حشو. فأنا هشتغله معاكي مرة وانتي بتكرريه لحد آخر السطر. هتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي عمود بلفة 5 سلاسل، عمود، وبعد العمود 5 سلاسل عمود بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. عندنا 6 غرز حشو. هتسيبي الأولى والتانية وعلى التالتة بتشتغلي غرزة حشو عليها بيكو من 3 سلاسل، 3 سلاسل وبتقفلي بمنزلقة على الطرفين بتوع غرزة الحشو. تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. على غرزة الحشو الرابعة بتشتغلي غرزة حشو معلهاش بيكو، يعني في الجزء ده عندنا غرزة بيكو واحدة بس. بعدها 4 سلاسل، بعد غرزة الحشو 4 سلاسل، 1 2 3 4. وبيبدأ بقى معاكي التكرار جوه ال5 سلاسل. بتشتغلي عمود 5 سلاسل، عمود وبعده 4 سلاسل، وعلى تالت غرزة حشو بتشتغلي غرزة حشو عليها بيكو من 3 سلاسل، وعلى الرابعة غرزة حشو وبعدهم 4 سلاسل. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر الرابع بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 4 سلاسل هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة، 1 2 3. بتقفلي بمنزلقة وبيبقى باقي عندك بعدها 5 سلاسل هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر الخامس بدايته هتدخلي بمنزلقة جوه ال5 سلاسل وهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. تدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. احنا كده اعتبار اشتغلنا 5 أعمدة باعتبار ان 3 سلاسل أول عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تدخلي تاني تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. احنا كده جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمود والعمود اللي بعده اشتغلنا صدفة. 5 أعمدة، 5 سلاسل، 5 أعمدة. بعد الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بيعدوا من فوق غرزة البيكو والسلاسل وتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمودين. تكرري اللي هيكرر معاكي هو اللي انا هشتغله معاكي دلوقتي. بتشتغلي صدفة من 5 أعمدة، 5 سلاسل، 5 أعمدة. كده عمود 2 3 4 5. بعد ال5 أعمدة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تدخلي تشتغلي ال5 أعمدة رقم 2، 1 2 3 4 5. يبقى جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمودين بتشتغلي صدفة من 5 أعمدة، 5 سلاسل، 5 أعمدة.
وبعد الصدفة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 بيعدوا من فوق غرزة البيكو زي ما انت شايفة هنا كده. تمام. بعد كده بقى بتكرري، اللي بيتكرر معاكي انك بتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمودين، تشتغلي صدفة من 5 أعمدة، 5 سلاسل 5 أعمدة، وبعدها 5 سلاسل، وبعد كده بتكرري وبنشتغل الصدفة جوه ال5 سلاسل اللي ما بين العمودين. تمام. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر الخامس بعد ما كررتي والسطر كله ماشي معاكي، صدفة من 5 أعمدة، 5 سلاسل 5 أعمدة، وبعدهم 5 سلاسل، هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم أول عمود. ده كده شكل السطر الخامس. وانت ممكن تعتبري ده كده كوستر للكوبايات تشتغليه مع المفرش، يعني ممكن يبقى النهاية عندك هو السطر الخامس. تمام. وممكن برضو لو حبيتي بدل ال5 سلاسل تشتغلي غرزة بيكو من 5 سلاسل، يعني تشتغلي 5 سلاسل وتقفلي بمنزلقة على خامس عمود، وبعدين تشتغلي ال5 أعمدة، فكده هيبقى كوستر للكوبايات شكله حلو جدا. السطر السادس بدايته هنشتغل جوه السلاسل، فهنشتغل منزلقات لحد ما نوصل جوه السلاسل. منزلقة يعتبر كده على تاني عمود اللي هو أول عمود يقابلك، ومنزلقة على التالت، منزلقة على الرابع، منزلقة على الخامس، ومنزلقة جوه السلاسل. والسطر السادس ده هيبقى أول سطر هنشتغل فيه بغرزة الفشارة، والمفرش كله بعد كده هيبقى بغرزة الفشارة اللي هي اسمها البوب كورن. تمام. فأنا هقولها لك هنا إن هي غرزة الفشارة، وغرزة الفشارة سهلة وبسيطة. احنا هنا هنشتغل صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل، هترتفعي 3 سلاسل ودول أول عمود. غرزة الفشارة هنا من 5 أعمدة، هتدخلي تشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. كده اشتغلنا ارتفاع 3 سلاسل و4 أعمدة، يعني يعتبر اشتغلنا 5 أعمدة. ترفعي اللفة لفوق، وهتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وتعدي الإبرة كده في ظهر الشغل وتسحبي اللفة تعديها، وبعد كده بتسحبي الخيط لفوق كده بتضيقي بيه غرزة الفشارة وبتقفليها، وده كده بيبقى شكلها. بعدها بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وندخل تاني جوه ال5 سلاسل نشتغل تاني غرزة فشارة، يعني بنكمل الصدفة. فهتشتغلي 5 أعمدة بلفة، 1 2 3 4 5. ترفعي اللفة لفوق وتطلعي الإبرة وتدخليها على أول عمود. هنا دخلناها جوه تالت سلسلة عشان يعتبر عندنا 3 سلاسل أول عمود. أما هنا بقى وباقي السطر كله بتدخليها على أول عمود كده. تمام. تحت اللفتين بتوع أول عمود، وبعدين كده بتسحبيها وبتشدي إيدك كده فبتضيق معانا بالشكل ده. دي كده طريقة غرزة الفشارة، وزي ما انت شايفة سهلة وبسيطة. بعد الصدفة احنا كده اشتغلنا صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل، هتشتغلي 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي، انا هشتغله معاكي مرة وانت بتكرريه هو لحد اخر السطر. بنسيب ال5 سلاسل اللي ما بين الصدفة واللي بعدها، يعني بنسيب السلاسل اللي فوق البيكو، وبتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي ما بين ال5 أعمدة واللي بعدهم، جوه 5 سلاسل الصدفة تشتغلي غرزة فشارة من 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. بعد ما بتشتغلي ال5 أعمدة بتوع غرزة الفشارة بتسحبي اللفة لفوق وبتدخلي كده على أول عمود تحت الطرفين بتوع أول عمود، وتسحبي اللفة وبتعديها كده وبعدين بتضيقيها. تمام. كده قفلنا غرزة الفشارة. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. اشتغل غرزة الفشارة اللي بعدها، هتشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وبتقفليها. بترفعي اللفة لفوق كده وتدخلي تحت الطرفين بتوع أول عمود، تحت لفتين العمود كده فوق، وتسحبي اللفة بندخل الإبرة في ظهر الشغل، تسحبي اللفة كده وتعديها من على من على العمود كده. ضيقنا غرزة الفشارة. تمام. وده كده الشكل عندك.
بعدها كام سلسلة؟ 11. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 سلسلة ما بين الصدفة واللي بعدها. الصدفة هنا بقت من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. يبقى انت كده هتبقي عارفة ان انت بتشتغلي الصدفة جوه ال5 سلاسل بتوع الصدفة اللي كانت عبارة عن 5 أعمدة، 5 سلاسل، 5 أعمدة، يعني ما بتشتغليش هنا. تمام؟ هتكرري كده لحد آخر السطر، والجزء بيتكرر 8 مرات. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي آخر 11 سلسلة هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. 1 2 وجوه التالتة كده بتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده شكل السطر السادس. السطر السابع هندخل بمنزلقة جوه ال5 سلاسل اللي ما بين الفشارة واللي بعدها، وهنشتغل نفس الصدفة اللي هي غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود من غرزة الفشار. دول دايما بيبقى عندنا الفشارة في أول السطر. ارتفاع 3 سلاسل و4 أعمدة. هتشتغلي 4 أعمدة. 1 2 3 4 كده يعتبر اشتغلنا 5 أعمدة. هتقفلي غرزة الفشارة، بتدخلي كده على تالت سلسلة وتاخدي اللفة كده وبتضيقي غرزة الفشارة. 5 سلاسل. 1 2 3 4 5 وتشتغلي الفشارة التانية. هتشتغلي 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. وانت عرفتي بقى تتقفلي ازاي. بتسحبي اللفة وبتدخلي على أول عمود تحت الطرفين بتوعه فوق كده وتسحبي الخيط وبتضيقي غرزة الفشار. هنا بقى هنشتغل 3 سلاسل. 1 2 3. يبقى بعد الصدفة اشتغلنا 3 سلاسل، وهتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 13 عمود بلفة. توصلي ايدك كده ان هي تبقى تحت تالت سلسلة، وهتشتغلي كده أول عمود من 13. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. يبقى احنا كده جوه السلاسل اشتغلنا 13 عمود بلفة، بعدهم 3 سلاسل. 1 2 3. ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. تمام؟ انا هكرره معاكي مرة وانتي بتكرريه هو لحد اخر السطر. هتشتغلي جوه الصدفة صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل، فهتشتغلي أول غرزة فشارة بالطريقة اللي انت عرفتيها خلاص. بعد غرزة الفشارة 5 سلاسل وتشتغلي الفشارة التانية. بعد ما اشتغلنا صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل بتشتغلي 3 سلاسل. 1 2 3. وهنشتغل جوه السلاسل 13 عمود، فبتوصلي ايدك كده ان هي تبقى تحت تالت سلسلة وتبدأي تشتغلي 13 عمود كده. عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. اشتغلنا جوه السلاسل 13 عمود زي ما في بقى قبل ال 13 عمود 3 سلاسل، بعدهم بيبقى 3 سلاسل. 1 2 3. وهتكرري الجزء اللي بيتكرر معاكي نفس الصدفة اللي هي غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل، بعدهم بقى 3 سلاسل 13 عمود 3 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الثامن بداية هتدخلي بمنزلقة جوه ال5 سلاسل
وبتشتغلي أول غرزة فشار، ترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي 4 أعمدة. 1 2 3 4، وبتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد غرزة الفشارة الأولى 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، تشتغلي غرزة الفشارة التانية 5 أعمدة. 1 2 3 4 5، وتسحبي اللفة من على أول عمود. هنا هيزيد عدد الفشارات وهيبقوا 3، فهتشتغلي تاني 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتدخلي تاني جوه ال5 سلاسل تشتغلي تالت فشارة. 1 2 3 4 5، وبتقفلي. كده بقى عندنا في الجزء ده بعد ما كان عندنا صدفة من فشارتين بقى عندنا 3، 1 2 3 و2 من ال5 سلاسل. بعد ما اشتغلنا 3 فشارات هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهتسيبي أول عمود وعلى تاني عمود بتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، هتسيبي عمود 2 3 4 5 6 7 8 9، وعلى العمود العاشر هتشتغلي غرزة حشو، يعني على العمود ال12. احنا كده سيبنا أول عمود وسيبنا آخر عمود، اشتغلنا غرزة الحشو على تاني عمود وعلى العمود اللي قبل الأخير. 3 سلاسل، 1 2 3، يعني الجزء ده بقى عبارة عن 3 سلاسل حشو، 10 سلاسل حشو، 3 سلاسل بالطريقة اللي شفتيها. هنكرر، اللي بيتكرر معاكي هو اللي أنا بشتغله معاكي ده. هتشتغلي أول فشارة 5 أعمدة، وبتقفلي غرزة الفشار. بعد الفشارة الأولى بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، تدخلي في نفس المكان تشتغلي الفشارة التانية 5 أعمدة، وبتقفليها على أول عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة رقم 3 1 2 3 4 5، وبتقفليها. يبقى احنا كده في الجزء ده الفشارات فوق بعض زاد معانا عدد الفشارات وبقوا 3، ما بين كل فشارة اللي بعدها 5 سلاسل، فعندنا 2 من 5 سلاسل، والجزء ده هيفضل يزيد فيه عدد الفشارات زي ما شفتي كده في المفرش. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، بتسيبي أول عمود وعلى التاني بتشتغلي غرزة حشو 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عشان بقى تلاقي الجزء ده كده سهل عليكي بتسيبي آخر عمود وعلى اللي قبله بتشتغلي غرزة حشو، يعني مش محتاجة تعدي. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، وتبدأي بقى تكرري 3 فشارات ما بين كل فشارة واللي بعدها 5 سلاسل. يبقى هو ده كده الجزء من أول الفشارة الأولى لحد ال3 سلاسل، ده اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم أول عمود في الفشار. السطر التاسع هتدخلي بمنزلقة جوه ال5 سلاسل، وهنشتغل جوه ال5 سلاسل صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي 4 أعمدة. كده يعتبر اشتغلنا 5 أعمدة، فهنقفل غرزة الفشارة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع.
5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتدخلي تشتغلي تاني غرزة فشار. 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وتقفليها كده. جوه أول 5 سلاسل اشتغلنا صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. بعد الصدفة 3 سلاسل، 1 2 3 بس. تدخلي جوه الخمس سلاسل رقم 2 تشتغلي نفس الصدفة اللي من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. فبتشتغلي أول غرزة فشارة كده، عمود 2 3 4 5، وبتقفليها. تمام. بعد ما قفلتش غرزة الفشارة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتشتغلي الفشارة التانية 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وبتقفليها. يبقى احنا كده الجزء اللي عند اللي فيه الفشارات بقى عندنا صدفة، وبعد الصدفة عندنا 3 سلاسل وصدفة اتفرعوا معانا كده وبقوا صدفتين. بعد ما اشتغلنا صدفتين بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، نروح على الجزء ده بندخل جوه السلاسل نشتغل 10 أعمدة. توسطني ايدك كده يعني كأنك سبتي سلسلتين تحت السلسلة رقم 2. تبدأي تشتغلي 10 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. جوه السلاسل اشتغلنا 10 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، 3 سلاسل، ونبدأ نكرر زي ما انت شايفة الجزء ده كده شكله جميل. تمام. يبقى التكرار عندك انك هتشتغلي صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل كده أول فشارة. خمس سلاسل، تاني فشار، 1 2 3 4 5، 5 أعمدة وبنقفلهم على أول عمود. بعد ما اشتغلنا الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل بس، 1 2 3، وتشتغلي الصدفة التانية غرزة فشارة، خمس سلاسل، غرزة فشارة في نفس المكان، 1 2 3 4 5. كده عندنا غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. عندنا صدفة 3 سلاسل صدفة، وانت عارفة ان الصدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. 3 سلاسل، 1 2 3، تدخلي جوه السلاسل وتبقي موسطنة ايدك كده ان هي تبقى تحت السلسلة رقم 2. تشتغلي 10 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد ال10 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل وتبدأي تكرري
ابتداء من السطر الجاي ان شاء الله انا هشتغل معاكي الجزء مرة واحدة وانتي بتبدأي تكرريه، وبيتكرر معانا في السطر 8 مرات. هتكرري الجزء ده ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر التاسع بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر العاشر بدايته هتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل، وبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي أول فشار. هتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. نقفل فشارة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل الفشارة التانية. يعني كده بنشتغل نفس الصدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. كده اشتغلنا صدفة جوه أول 5 سلاسل. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، واحنا تحت كان عندنا ما بين الصدفة واللي بعدها 3 سلاسل. هتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة فشارة واحدة بس. هتشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وتقفلي الفشار. يبقى جوه ال3 سلاسل اشتغلنا غرزة فشارة من 5 أعمدة، هي نفس غرزة الفشارة بس واحدة بس. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الصدفة التانية من غرزة الفشارة ما بينهم 5 سلاسل. عمود 2 3 4 5، وتقفلي الفشار. خمس سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل الفشارة التانية. 5 أعمدة، وتقفلي. تمام. يبقى احنا في الجزء ده اشتغلنا صدفة من غرزة فشارة، 5 سلاسل، غرزة فشارة، دي الصدفة ثابتة معانا. هنا بقى ما بين الصدفة والصدفة اللي بعدها اشتغلنا 5 سلاسل فشارة جوه ال3 سلاسل، وبعدين 5 سلاسل، وبعدين اشتغلنا الصدفة التانية. بعد ما اشتغلنا الجزء اللي فيه الغرز الفشارة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. ده كده الشكل. هنا هنسيب أول عمود وهتشتغلي على العمود التاني غرزة حشو. يبقى احنا كده اشتغلنا 3 سلاسل حشو على تاني عمود. 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. وهنا بقى بنسيب الأعمدة ونروح على العمود التاسع، يعني العمود اللي قبل الأخير. تسيبي العمود الأخير وتدخلي على العمود اللي قبله وتشتغلي غرزة حشو. 3 سلاسل، 1 2 3، ويبدأ الجزء اللي احنا اشتغلناه مع بعض ده يتكرر معاكي، وبيتكرر 8 مرات. تمام. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي نفس الصدفة اللي هي من غرزتين فشارة ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل. تمام. يبقى اللي هيكرر معاكي من أول الصدفة لحد ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو. هتكرري كده ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال11 بدايته بندخل جوه ال5 سلاسل بمنزلقة ونشتغل أول فشار اللي هي ارتفاع 3 سلاسل و4 أعمدة. خمس سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل الفشارة التانية.
كده اشتغلنا أول صدفة. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، واحنا عندنا تحت 2 من ال5 سلاسل، 1 2. هنشتغل جوه أول 5 سلاسل في شغل، تشتغلي ال5 أعمدة وتقفلي. كده اشتغلنا جوه أول 5 سلاسل في شغل، 5 سلاسل، 1 2 3 1 2 3 4 5، وندخل جوه ال5 سلاسل اللي بعد الفشارة اللي لوحدها نشتغل برضو فشارة واحدة. بعد الفشارة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هتشتغلي جوه الصدفة دي، كده عندنا الصدفة هنشتغل جواها نفس الصدفة، غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. خمس سلاسل ونشتغل الفشارة التانية. كده اشتغلنا الصدفة تمام. يبقى انت هنا عندك الجزء اللي فيه الفشارات بقى فيه صدفة، وانت عارفة ان الصدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل، وفي الاخر برضو في صدفة ما بين الصدفة الاولى والصدفة اللي في الاخر عندك 5 سلاسل فشارة، 5 سلاسل فشارة، 5 سلاسل. هو ده كده الشكل عندك، وده كده بداية التكرار تمام. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. بيقلوا عدد الأعمدة زي ما انت شايفة كده. بعد ال6 أعمدة 3 سلاسل. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي بالشكل ده، بيتكرر 8 مرات. فبتروحي بعد كده تكرري، تدخلي تشتغلي الصدفة اللي من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. تمام. يبقى انت التكرار عندك بيبدأ من أول الصدفة الأولى لحد ال3 سلاسل اللي بعد ال6 أعمدة. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر ال11 بعد ما كررتي واشتغلتي بعد ال6 أعمدة 3 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال12 بداية هتدخلي بمنزلقة جوه ال5 سلاسل وهتشتغلي الصدفة. هتشتغلي أول فشارة بترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي 4 أعمدة. بعد الفشارة الأولى 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية من 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. كده اشتغلنا أول صدفة تمام. احنا تحت عندنا 3 من ال5 سلاسل، 1 2 3، عندنا صدفتين، وما بين الصدفة والصدفة اللي في الآخر عندنا 3 من ال5 سلاسل. بعد ما اشتغلتي الصدفة الأولى بتشتغلي 3 سلاسل، وتدخلي جوه أول 5 سلاسل تشتغلي عمود وبعده 3 سلاسل. يبقى احنا كده اشتغلنا الصدفة الأولى بعدها 3 سلاسل عمود 3 سلاسل. هتدخلي جوه ال5 سلاسل رقم 2 اللي ما بين الفشارة اللي لوحدها والفشارة اللي بعدها. هتشتغلي نفس الصدفة اللي هي من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل، فبتشتغلي كده أول فشارة.
بعد الفشارة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل جوه نفس ال5 سلاسل الفشارة التانية عشان نكمل الصدفة. كده بقى عندنا صدفتين، 1 2، ما بين الصدفة الأولى والتانية 3 سلاسل عمود 3 سلاسل. بعد الصدفة التانية بتشتغلي برضو نفس الكلام كده، بتشتغلي 3 سلاسل عمود جوه ال5 سلاسل رقم 3 و3 سلاسل. بعد ال3 سلاسل عمود 3 سلاسل هيبقى عندك الصدفة اللي هي في الآخر، هتشتغلي جوه ال5 سلاسل صدفة برضو بنفس الطريقة، من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. تشتغلي أول غرزة فشارة، خمس سلاسل، وتشتغلي تاني غرزة فشار. تمام. احنا بقى في الجزء ده بقى عندنا 3 صدفات، 1 2 3، ما بين الصدفة الأولى والصدفة التانية عندنا 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وما بين التانية والتالتة 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، يبقى عندنا من الصدفة 3 1 2 3، ومن ال3 سلاسل عمود 3 سلاسل عندنا 2 1 2. بداية التكرار معاكي بتبدأ من أول الصدفة الأولى. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وبتسيبي أول عمود وعلى العمود التاني بتشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل 1 2 3، وبتسيبي بقى الأعمدة وبتروحي على العمود اللي قبل الأخير اللي هو الخامس تشتغلي عليه غرزة حشو. فكده بقى عندنا على ال6 أعمدة حشو 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول الصدفة الأولى لحد ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو. لما بتيجي تكرري بقى بتدخلي وتشتغلي الصدفة الأولى بنفس الطريقة اللي هي غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. تمام. يبقى انت عندك التكرار هيبدأ من أول الصدفة لحد ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو. هتكرري كده ونيجي نكمل مع بعض. آخر السطر ال12 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. أنا كده اشتغلت معاكي لحد السطر ال12، وده كان نهاية الجزء الأول معانا. ان شاء الله قريب جدا بكره بالكتير هنزل لك الجزء التاني، وانت شغاله في الجزء ده كده هتلاقيني نزلت لك الجزء التاني. ولما هنزل لك الجزء التاني للمفرش هنزل لك اللينك بتاعه في صندوق الوصف للفيديو بتاع الجزء الاول اللي هو الجزء اللي احنا شغالين فيه ده. تمام. وصندوق الوصف لو انت جديده على اليوتيوب، صندوق الوصف بتدوسي على عنوان الفيديو هتلاقي صندوق الوصف وبيطلع لك بقى الفيديو اللينك اللي انا حاطاه. تمام. وبرده هنزله في تعليق مثبت، والتعليق المثبت يعني لما هتدخلي قسم التعليقات هتلاقيني حاطاهولك هو التعليق اللي فوق. تمام. زي ما انت شايفه كده غرزه الفشاره عشان المفرش شكل حلو جدا ومختلف. دلوقتي اسيبكم في رعايه الله لحد ما نتقابل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.